هل كنت تعلم أن الطيور لا تستطيع التذوق الحلو؟ نعم، ليس لديهم مستقبلات للطعم الحلو. على الرغم من أن الطيور لديها حاسة سمع ونظر حادتين، إلا أن حاسة التذوق لديها غير قوية. ليس لدى الطيور مستقبلات للطعم الحلو، مما يعني أنها لا تستطيع تذوق السكريات كما نفعل نحن. السبب وراء ذلك هو أن الطيور تمتلك مناقير عظمية وألسنة صلبة ونحيفة، ولكن لا تقلقوا، لأن الطيور تجد طرقا أخرى للاستمتاع بالطعام، مثل تذوق الأملاح والأحماض. ماذا عنك؟ هل يمكنك أن تعيش دون تذوق الحلو؟